لك داشكي، وين صرت رحمة الوالديك؟ مو صار لنا ساعة ننتظرك جوا المطار. اي والله ظل بالنا عليك هواية، ليش تأخرت هيجي؟ شا غير ابويا صاحني وقال لي هاك بيع هاي الميدالية، خنقني خنق والله. هسه وين اروح ابيع؟ ما تقولي لي؟ دي هاك شوفيها شوفيها هاي. شرفك هسه لو انطيك اياها تشتريها انت؟ ها تشتريها؟ شو نسوي بيها ما تقول لي؟ ولكم وين قاعدين احنا؟ بباب الشرجي؟ دركب عيني دركب دركب خلينا نفلت. يلا داشكي يلا دوس يا ابوي دوس له الله. لك هاي شلون لعبة مال الله، هذا لعبة جوز لعبة مال الله. ما تقولوا لي وين اوديكم بعد خاطر الله. عليهم بويا عليهم. داشكي داشكي دي شغلنا فد كاسيت سيدي خلينا نسمع اغاني. ايش بيك انت؟ يابا ما جاي تشوفه شلون دا يسوق هسه وقت اغاني. داشكي ما عليك بابوي، سوق انت سوق. وش انت صدق ما تستحي على نفسك؟ ولك داشكي شغلنا شوية حسام. اخ يابا ولكم قوموا ولكم الامريكان جوي وحاطين المنطقة كلها. عمو تفوج لميس شنو هاي؟ داشكي معودها شوف شغل ما تقول لي نصي معود لنصي. طب ما سكتين خضر الله. ها شو شغل هاي دايسكي؟ شغلنا اغاني رومانسية شي صدق شي وجهك. امشي لك حديقة يريد اغاني رومانسية ابو الوسط. بعدك هل قدك انت؟ شاف اذا تعيدها والله العظيم هسه يجي بوكس على وجهك بشرفي اكسر سنونك تكسر. يلا دايسكي شعر شعر. اف اي ام هيكارو والله مكانها خالي، كانت تحب تسمع هالاغنية هواية، الله يرحمها.